انت شايف اكو بعض الناس اذا صار عنده شوية ثروة تلقاه بعد لا الارض تشيله ولا السماء تشيله، ها؟ في هذا نوع. ليش؟ لان هذا يرى النعمة اكبر منه، يشوف الفلوس هواية اكبر منه، هاي اللي حصل عليه هواية اكبر منه، المنزل اللي هو بيها هواية اكبر منه. واحد لا والله، اذا مرت بي هاي النعمة، على كل حال هذا لطف من الله، لكن هاي لازم تخليني اشكر الله اكثر، اساهم من هالنعمة اللي عندي، لازم هاي تخليني اكثر اخلاق ورصانة وتواضع. ها؟ قدرها للنعمة. تعرف شنو نعمة الله عز وجل؟ ها؟ النعمة لا تعد حتى تفقد.